اللي بغى يعرف يقول. ما يعرفش. ودابا يقول. معاك خوك. غتجيبي لها. لا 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 صافي. تما زيد الحجر في الجنب باش ما تطيحش عليه التراب. تما دير الحجر تما هكا. عندك رجلك، عندك رجلك، حيد رجلك. حيد رجلك. اخرج شوية الله يرحم الوالدين. انا نضربهم، كنضربهم. عندك حمزة. ضرب من القدام، ضرب من القدام، ضرب من ضرب من. راه تجار اخرى عندك عندك. جوج عطيك عطيك. ايوب ايوب، ضرب شوية. اجي من هنا، اجي من هنا، وراه المعلم غيقاد. راه بزاف كاع تيتكرفسوا على عباد الله بزاف. مشى هو هما كاين حق، عاطينو حق ليهم، هما دايرين ما الخنز وكل شيء في هذيك المحطة. الوالد، كيفاش هذا الشاب هذا اللي توفى؟ بغينا غير واحد، كيفاش كان مسكين كيخدم هكا؟ هو يخدم مسكين يقلب على راسو، الله عمره هذا ظريف واخا هكاك. هو تيخدم courtier في المحطه. المحطة courtier. كيفاش تم الاستهداف ديالو وكيفاش هذه الجريمة؟ شنو المشكل اللي كان؟ شنو المشكل اللي كان؟ والمشكل اللي واش السيد كان دايز مسكين مع لي ما بيه، حنا كنعرفوا بانه خدام في محطة ديال مزيان courtier. شوف، تناقش معاهم على شي حاجة. حلال. حلال. اشنو وقع ليه مع الافارقة ديال جنوب الصحراء او ديال الحاج؟ وهذا هادو راه بزاف، هاد الناس راه معدين ودايرين ما بغاو، يضربوا مع البوليس، مع المقدم، مع كل شيء. لاحظنا الفوضى اللي ولاو دايرين في المحطة بزاف كاع. مؤخرا كان مشكل، كان مواجهة بينهم برجال الامن، حتى دخلوا بعض المواطنين اللي هما اللي تمكنوا انهم باش يجريو عليهم. ايوا واش هادشي ما عندي ما نقول لكم اسيدي، هادشي راه بزاف. شحال عندهم العام هذا الشاب هذا اللي توفى؟ ما تكونش حدوه بزاف، 26 27 بحال هكاك. متزوج الحاج؟ ما مجوش. بقى صغير. باقي صغير. العائلة ديالو. يخدم على عائلة ولا يخدم على راسو، راه شكون اللي غادي يعطيه شي حاجة؟ انت ربما عايشتي هذا الشاب هذا من الطفولة ديالو. حكي لنا شوية على الطفولة ديالو، كيفاش كانت المعاملة ديالو مع الناس، مع الجيران؟ المعاملة مع الجيران الله عمره دار، ما تيبسش على شي واحد، هوني اللي جبدو شي واحد يعطيه الصراحة. بغيتك تقول شي كلمة لهاد الناس هادو. الله يرحمه ويستر. وسير الله يرحمه ويوسع عليه. قتلوه، الناس اللي قتلوه شنو كتقول الحاج؟ هذوك الناس والله الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق. طلبوا منه. ونشوف واش غادي يديروا معاهم. خويا ايمن، شفنا داك الفيديو، شفتوا لك الاعتداء على داك الشاب، كيفاش جاكم هذا الاعتداء؟ هذاك الدري كنعقلوا عليه وحنا صغار، فهمتي؟ l'âge ديالنا هو l'âge ديالو. داك الدري تعداو عليه وكان ضحية، كان ضحية. والدراري كاملين تيبانوا لكم جايين معاه راه بقى فيهم الحال من جهته، حيت هذوك الناس فيهم التعدو، فيهم بزاف ديال الحوايج. تخيل معايا كتكون المراة مع راجلها ودايزه ودايزه وخايفة، يعني المراة مع راجلها كتحس بالامان لان حدا ترويج المخدرات. هادشي كامل كاين. دراري صغار، دراري صغار، دريات صغار. مع واحد. لا لا، خليها خليها. دراري صغار، دريات صغار، كلشي معدين عليه في ديك ال terrain، حيت ديك ال terrain الحالة ديالو لا اله الا الله. كما قال لنا الاصدقاء ديالكم كاينين شي ضحايا ديال كاين معنا السيدة وحارقين les moteurs فوق الموتور، طيحوا من الموتور وحرقوا لي الموتور. خويا هاد الافارقة هادو راه تصرف بزاف هنا. خويا انت ضحية من الضحايا؟ انا ضحية من الضحايا ديال الافارقة، ضربوني وحرقوا لي موطوري، وحرقوا لي موطوري وتعداو عليا انا والاخ ديالي جاي من الخدمة، وتعداو عليا انا والاخ ديالي. شفت اخويا واحد الصورة وريتها لي دابا، عنده جرح اخويا في الراس ديالو. عنده راه داكشي كامل استاذ، نوري لك، عندي تصاور، عندي كلشي ديال هادشي. هادو راه تصروا بزاف. انا حنا كنطالبوا بسيدنا يتدخل في هادشي هذا، يخلونا نديروا خدمتنا معاه. السيد دار حل. صافي هادشي اللي كاين. السيد دار لهم حل. دابا استاذ انت هاد الدري هذا مات، حنا تعداو علينا، هاد الدري هذا مات، شوية غيوليو يدخلوا لديورنا وغيوليو يهزوا لنا خواتاتنا من ديورنا. هذا هو المشكل اللي كاين، هذا هو الاشكال اللي كنهضروا عليه. شوية غيوليو يدخلوا لديورنا ويرزوا خواتاتنا وحنا ما ندوش معاهم، نربعوا يدينا ونبقاو نتفرجوا في هادشي. حنا ما كنطلبوا من والو. هذا راه تعدوا، هذا راه بزاف، هذا راه تعدوا، راه مخدرات، راه كاين كلشي تما، راه كاين كلشي تما. خلينا حنا وسير عندهم تما، غتلقى البوفه، غتلقى المخدرات، غتلقى الشراب، غتلقى الكوكايين، غتلقى كلشي. ضايعين بديك ال terrain، بحال ديك ال terrain. واستاذ حنا راه عندهم حتى شي واحد. استاذ حنا راه بلادنا شادينهم لينا هما، وكيدخلوهم كيمارسوا عليهم الجنس وكيولدوا معاهم وكيلوحوهم يشردوهم في الزنقة. بزاف. هذا هو المشكل اللي كاين استاذ. حنا ما كنطالبوا بوالو، حنا ما كنطالبوا بوالو، حنا معاهم وسط ال terrain عايشين لنا شي حل معاهم. حنا ما كنطالبوا بوالو، حنا خلونا يديروا شي حل معاهم والسلام عليكم. حل غنديروه حنا. صافي هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. الاولى غادي يموت هو الاول، هو راه نجا غير الله عز وجل. ولكن هذا السيد هذا خويا راه لا حول ولا قوة الا بالله، راه خاصهم اخويا يديروا لنا شي حل، الله يرحم الوالدين، اقرب وقت خاصهم يحيدوا باش ما ينوضش الصداع ديال المشاكل. حنا راه ما طالبينش شي صداع ولا شي حاجة، غير العائلة والخوت ديال الدري، والدري هذا هو مشى ليه موطور وخو راه هو راه لا حول ولا قوة الا بالله. الناس حنا ما كنطالبوا بوالو، حنا ما كنطالبوا بوالو، حنا بغينا ما يبعدوا منا باش حنا نبعدوا منه. هذا هو المشكل اللي كاين. الله يرحم الوالدين، كنطالبوا بالسلطة، الله يرحم الوالدين. ال terrain تما الدراري الصغار ولاو كيخافوا، ما بقاوش كيمشيو حتى ال terrain ديال التلاميذ، ديال الدراري الصغار. ديال التلاميذ، ديال الدراري الصغار ما بقاوش حتى كيمشيو حتى ال terrain. على قبلهم هما. علاش؟ على قبل ديك عوازه والجليله يقدروا يشدوا يغتصبوا، يقدر يدير ليه بزاف ديال الحوايج. حنا راه مازال حنا صغير، لا ما مشاش لعب كره غدا غيمشي يبرا مزوان، اخرى ما لعبش كره غيبرا مزوان. الدري ضروري خصو يلعب كره، يعني ملي غيمشي يلعب كره وغيلقى هما حدا ال terrain راه ضروري ما غيلعب. كاين القانون.